السلام عليكم. كنتمنى تكونوا مزيانين وكنتمنى تكونوا باقيين عاقلين على الشرح اللي فات وضابطينو. المهم دابا غنعمل لكم واحد الريزومي اون جينيرال على لي بارتي اللي دوزنا وغنكملوا ديك الساعات ان شاء الله ملتيبل. ودابا غنخليكم مع يسرا. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. المهم نحاولوا نعدلوا واحد الريزومي يعني جينيرال ديال بارتي ديال لا ريغيسيون لينيير سامبل يعني داكشي كامل اللي كاين في هاد البارتي هذا. وان شاء الله من نحاولوا نشرحوا هاد الشيء هذا ان شاء الله ندوزو واحد البارتي الثانيه اللي هي الميوتيوب. المهم بسم الله نبداو. معنا اول حاجه قلنا شو موديل ايكونوميك. موديل ايكونوميك ليكسبرسيون ديالو هو y كتساوي لنا بيتا 0 بلس بيتا 1 اكس. قلنا في هذا الموديل ايكونوميك ما كيكونش ليغور. شنو هو موديل ايكونوميتريك؟ هو y كتساوي لنا بيتا 0 بلس بيتا 1 اكس بلس ليغور. قلنا ديجا هاد ليغور هو فاريابل نون اوبسيرفابل. شنو هي لا دروا دو ريغريسيون؟ droit de régression هي y chapeau plus bêta 0 chapeau plus bêta chapeau xi. حنا عارفين قلنا بلي ان كنعطو غير مثلا قيم تقديريه استيمي. المهم اول حاجه باش نحسبوا لي بارامتر. المهم اول حاجه calcul des paramètres او لا calcul des coefficients بزاف تسميات باش نحسبوا بيتا شابو. عندنا قاعده قلنا هي كوفاريونس ديال اكس y على فاريونس ديال اكس كتساوي لنا هي لا سوم ان اكس اي موان اكس با y اي موان y با على لا سوم ديال اكس اي موان اكس با تو كاري كتساوي لنا. يعني تقدر تخدم بهاد القاعده، تقدر تخدم بهاد القاعده هادو، تقدر تخدم بالقاعده هادي، ولكن الاحسن تعرفوهم كاملين. زد ان لا سوم ديال اكس اي اي ناقص ان اكس با با لا سوم ان اكس اي على او كاري ناقص ان اكس با او كاري. هادو قواعد ديال بيتا 1. وعندنا بيتا 0. دائما بيتا 0 كنحسبوها انطلاقا بيتا 1 شابو كتساوي لنا y با moins bêta 1 xi avec y bas هي la somme yi على n et x bas هي la somme xi على n. المهم نزيد ندخلو حتى ليغور شنو كيساوي لنا هو y ناقص y شابو. وقلنا بلي ان لا سوم ديال الريزيدو دائما كيساوي لنا زيرو. نقولوا ليها دائما كيساوي لنا زيرو. دابا نمشيو مثلا كوفيسيون دو كوريلاسيون. كوفيسيون دو كوريلاسيون قلنا كوفيسيون دو كوريلاسيون هي ار ستيتوا اكس y شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا كوفاريونس ديال اكس y على ليكارتيب ديال اكس ليكارتيب ديال y. المهم نقول لكم المهم اون جينيرال شنو هي. المهم كوفاريونس ديال اكس y شنو كتساوي لنا؟ هي لا سوم اكس اي y ناقص ان اكس با y با على ان. هاد الفوقانيه هي كوفاريونس. هادي شنو كتساوي؟ ليكارتيب حنا عارفين لان كنخرجوها انطلاقا من الفاريونس ديال اكس. شنو هي فاريونس ديال اكس؟ هي لا سوم اكس اي au carré moins x bas au carré على n في la somme y moins y bas au carré على n. هادي شنو ثانيا؟ هادي لي كارتيب ديال x وهادي لي كارتيب ديال y. تقدر تساوي ايضا كوفاريونس اكس. شنو طريقه نقدروا نحسبوها اخرى؟ هي لا سوم اكس اي موان اكس با y اي موان y با على ان. وتحت شنو نقدروا نحسبوها عاوتاني؟ هي لا سوم ديال اكس اي
moins x bas tout au carré على n في la somme ديال y ناقص y bas au carré على n. المهم هذه كتساوي لنا هاد العلاقه هذه، يعني نتيما وما ارتحتوا العلاقه اللي عجبتكم خدموا بها. دونك المهم اون جينيرال ودائما قلنا بلي ان لو كوفيسيون دو كوريلاسيون كينتمي للمجال ديال موان 1. دائما هاد المجال هذا اذا شفتي شي نقطه خارج هاد المجال بان راه كاينه شي حاجه غلطه. دابا غادي ندوزو بروبريتي دي زيسيماتور. propriété des incimateurs. نبداو اول حاجه بالنسبه لبيتا شابو لا فاريونس ديالها. لا فاريونس ديال بيتا شابو هي لا سوم ايغريت اي ناقص ايغريت شابو تو او كاري على ان موان 2 على لا سوم اكس اي موان اكس با او كاري. حنا عارف هاد القاعده هادي شنو كتسمى؟ هادي هي لا فاريونس ديال ريزيدو على لا سوم اكس اي موان اكس با او كاري. هادي القاعده هادي ديال فاريونس ديال ليغور. دونك الغسيل المهم لي كارتي ديال بيتا شابو هي الغسيل ديال في هي فاريونس بيتا شابو. دابا بالنسبه بيتا زيرو، بيتا زيرو لا فاريونس ديالها كتساوينا هي لا فاريونس ديال ليغور فوا لا سوم ديال اكس اي او كاري على ان فوا لا سوم ديال اكس اي موان اكس با او كاري. كتساوي واحد القاعده اخرى هي الفاريونس ديال ليغور plus fois 1 sur n plus x bas au carré là la somme ديال xi moins x bas au carré. donc l'écart-type ديالها ديال بيتا 0 هي الغسين ديال لا فاريونس ديال بيتا 0. دابا نمشيو ليغور لا قلنا لا فاريونس ديال شو يعني حيلا نقولوا مثلا هيدا لا فاريونس ديال لي غوليك وسيده كتكتبها هيدا لي كارتيب او كاري ريزيدو طبعا الاستيمي هي قلنا ديجا هي ايغريت اي موان ايغريت شابو تو او كاري على ان موان 2 كتساوي لنا قلنا ديجا شنو كتساوي لنا هي لا سوم دي كاري ريزيدويال لا ان موان 2. نزيدو شي مثلا عندنا دابا ايكواسيون d'analyse de la variance. قلنا بلي عندنا واحد ليكواسيون اللي هي سوم دي كاري توتو كتساوي لنا لا سوم دي كاري اكسبليكي بلس لا سوم دي كاري ريزيدويال. لا سوم دي كاري توتو شنو كتساوي لنا هي لا سوم ايغريت اي موان ايغريت با تو او كاري كتساوي لنا لا سوم ديال ايغريت اي موان ايغريت با تو او كاري بلس لا سوم ديال ايغريت اي موان ايغريت شابو تو او كاري. هم اعتذر المهم هاد اس او كتساوي لنا ما مثلا شي شابو ايغريت اي شابو ناقص ايغريت با. المهم صافي هاديك ياك. المهم باغا نقولو دابا لو كويفيسيون دو ديتيرميناسيون. فرقوا ما بين كويفيسيون دو كوريلاسيون لينيير سامبل و كويفيسيون دو ديتيرميناسيون. المهم عندنا دو ميثود ديال الكالكول. on a deux méthodes de calcul. اولا نقدروا نحسبوا كويفيسيون دو ديتيرميناسيون ا بارتير دو كويفيسيون دو كوريلاسيون لينيير سامبل. شنو هي r2 كتساوي لنا هي r ديال x كريت تو او كاري يعني كوفاريونس ديال x y على لي كارتيب ديال x فوا لي كارتيب ديال y تو او كاري. ديما لا ميثود الاولى. لا ميثود الثانيه هي 1 ناقص اس ار على اس تي.
يعني دابا التطبيق هذا ديالها شنو قلنا اس سي اش كتساوي لنا هي ايغريك اي لا سوم ديال ايغريك اي موان ايغريك شابو تو او كاري. شنو هي اس سي تي؟ هي لا سوم ديال ايغريك اي موان ايغريك با تو او كاري. هادو دو ميثود اللي عندنا. شنو هو الكومونتير ديالو؟ مثلا إن قلنا اذا جبرنا لو كويفيسيون ما بين 0.5 ما بين اولا نبداو بصفر غنمشيو صفر ما بين 0 و 0.5 كنقول بان هذا لو موديل فابل. واذا كان ما بين 0.5 و 1 كنقولوا موديل فور ولا ميور. تقدروا تقولوا هذا مثلا موفيس. واذا كان كيساوي لنا واحد يعني خرجت اكزاكتومون واحد كنقولوا ان هذا موديل بارفي. صافي دابا غندوزو لا سينيفيكاتيفيتي globale de la régression. تسمعوا لا سينيفيكاتيفيتي جلوبال. قلنا كنهضروا على التيست اف يعني فيشر. اولا شنو قلنا؟ شنو هي القاعده ديال اف كالكولي هي ار او كاري هي كوفيسيون دو ديتيرميناسيون لا واحد ناقص ار او كاري لا ان موان 2. قلنا كنقارنوها مع اف واحد ان موان 2. واحد ديما كتبقاو هاد العلاقه دائما ان هي النومبر دوبسيرفاسيون شحال عندك النومبر كتنقص منها جوج كنمشي الطابلو ديال فيشر وكتمد التلاقي ديالو يعني مثلا واحد داك العدد اللي غيخرج لك هنايا. شنو قلنا على اف كالكولي؟ قلنا سي اف كالكولي خرجتنا كثر من اف واحد ان موان 2. شنو كنقولوا لو كومونتير ان هذا لو موديل هذا اي جلوبالمون significatif. وإذا خرجتنا f calculé صغر من f واحد n moins 2 كنقول بأن هذا لو موديل هذا n'est pas significatif. هذا بالنسبة للتست f. دابا la significativité des paramètres. La significativité des paramètres. وقلنا هذا global نشوفوا global عرفوا انها في شيء. La significativité des paramètres عرفنا كنهضروا على تيست ديال student. قلنا من الاحسن قلنا نشرح لهم لنا الجدول. ما نقراش نشرح لهم الجدول من الاحسن. قلنا نكملوا على كيفاش كنحسبوا على سينيفيكاتيف دي بارامتر الجدول. من الاحسن كنهضروا تفهموا اكثر بالتمرين ما تفهموش هيدا الجدول غير مكتوب. من الاحسن نطبقوه يعني براتيكمون. اون جينيرال شنو كاين في هذا التيست هذا؟ يكون عندنا تيست ديبوتيس كتسمى تيست ديبوتيس. عندنا ايبوتيز زيرو دائما عندنا بيتا 1 كنعتبروها تساوي صفر. هذا بالنسبه للتيست بيلاتيرال. قلنا ان شاء الله من بعد الساعه نشرح لكم شنو هو التيست بيلاتيرال ويونيتيرال على غوش ويونيتيرال على دوات انطلاقا من التمرين ان شاء الله علاش هيدا باش تفهموا احسن. دابا تيست ديبوتيز ايبوتيز الاول ايبوتيز زيرو كنعتبروا ان بيتا تساوي صفر. بالنسبه للبيلاتيرال هذا كنهضروا ايبوتيز 1 هي بيتا 1 ضد الصفر. اذا كان هذا كيساوي صفر ايبوتيز الاولى كتكون ضد الصفر. دائما اون كومبار تي افيك تي الفا على جوج ان موان 2. الفا وسيدي اللي كتعطيكم القيمه ديالها تعطيكم 5% اغلبيه كتعطي 5% المهم 95% على حسب شنو عطيكم استاذ ديك الفا. المهم هي كتحدد لكم القيمه ديالها. دابا تقولوا تي شحال كتساوي لنا تي شنو هي بيتا 1 شابو ناقص بيتا 1. هاد بيتا 1 هي زيرو. مهم استاذ هاد الزر يقدر يتغير. يقدر تعطيك مثلا بيتا 1 كتساوي لنا 0.1 0.2 0.0 شي حاجه. ضروري استاذ هاد القيمه دي كتغير ولكن اون جينيرال كتكون زيرو. اذا ما عطاتك حتى شي قيمه كتعتبرها تينا زيرو. لا لي كارتيب ديال بيتا 1.
قلنا كتكومباريوها مع تي الفا على جوج ان موان دو. دابا عندنا جوج الحالات. اذا كانت تي هذه لا فالو ابسولو القيمه المطلقه، اذا كانت تي كبر من تي الفا على جوج ان موان دو، كنقولوا الوغ H hypothèse 0 est rejetée, ce qui implique que x est une variable explicative de y. دائما هذا هو الكومونتير. اذا خرجكم ان التي كالكولي اكثر من هاد التي هادي، دون دائما هاد الكومونتير كتقولوا الوغ hypothèse 0 est rejetée ce qui implique que x est une variable explicative de y. ملي كنريجيتيو hypothèse 0 شنو كتبقى لنا؟ كنقولوا الوغ ولا دونك بيتا 0 تخالف الصفر. دابا العكس، اذا كانت لنا تي صغار من تي الفا على جوج ان موان 2، الوغ hypothèse 1 est rejetée, ce qui implique que x n'est pas une variable explicative de y. يعني بيتا 0 كتساوي لنا صفر. المهم عندنا جوج الحالات، اذا ما كانتش هادي غادي تكون هادي. المهم اذا كانت هاد الحاله ها هو الكومونتير ديالها، واذا كانت هاد الحاله هو الكومونتير ديالها. ما عجبوش شي حاجه من غير هادشي. دابا نقولوا ان شاء الله الانترفال دو كونفيونس. هادشي اللي باقي لنا دابا، انترفال دو كونفيونس. بالنسبه انترفال دو كونفيونس، بالنسبه لبارامتر بيتا 1، شنو الانترفال دو كونفيونس ديالو؟ هي بيتا 1 شابو بلس او موان تي الفا على جوج ان موان 2 فوا ليكارتيب ديال بيتا 1. شنو هادي؟ نقدروا نزيدو نبسطوها اكثر. شنو هي؟ كنعملوا في هاد الاتجاه هذا كيكون بحال مجال كيكون فيها جوج النقط، بيتا 1 موان في هاد الاتجاه هذا كيكون موان تي الفا على جوج ان موان 2، وفي هاد الاتجاه هذا بيتا فوا ليكارتيب ديال بيتا 1، وفي هاد الاتجاه هذا بلس تي الفا على جوج ان موان 2 فوا ليكارتيب ديال بيتا 1. بالنسبه لبيتا 0، شنو هي الانترفال دو كونفيونس ديالها؟ هي بيتا 0 بلس او موان تي الفا على جوج ان موان 2 فوا ليكارتيب ديال بيتا 0. نفس الطريقه هاد الاتجاه كيكون ناقص وهاد الاتجاه كترجعو زائد. بالنسبه لايغريك شابو كنظن المهم حتى شي طويله شويه ما عرفتش صاتيها، المهم نزيدو هكا. المهم انترفال دو كونفيونس ديال ايغريك شابو بلس تي الفا على جوج ان موان 2 ليكارتيب ديال الريزيدو فوا واحد زائد واحد على ان زائد اكس اي موان اكس با او كاري على لا سوم ديال اكس اي موان اكس با او كاري. دوك القاعده ديالي هادي. المهم دابا سالينا المهم الريزومي. دابا غادي نشرحكم لي غراف. تقدر تقول لكم مثلا تراسي بوين دو نياج. شنو بوين دو نياج؟ كيعطيك مثلا في الطابلو اكس و ايغريك، كتسمى كتمثلوا على شكل غراف. هنا كتسمي الاكس وهنا كتسمي ايغريك، وكل وحده كتسمى النقطه ديالها نقطه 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 نقطه. المهم دابا نشرح لكم لي غراف، ضروري تعرفوهم حيت تقدر تقرا كومونتي وخصكم تعرفوا انطلاقا من غراف تقدر تعرف واش الموديل صالح ولا لا. مثلا هنا كتكون اكس وهنا كتكون ايغريك. دائما قلنا كتشبر ديك اكس كتمثلها مع ايغريك. وملي شفتي النقط اذا شفتي النقط ماشيين طالعين وفي نفس لو ميم سون ميم دايريكسيون ونقدروا نجمعوهم مع بعضياتهم، يعني كاين واحد التوافق بينات ماشيين في نفس الاتجاه، كنقولوا بان لي فاريابل سون كوريلي
بوزيتيفمون. يعني كاينه واحد العلاقه ما بين اكس و ايغريك، يعني كتشوف واحد هما متقاربين وماشي في نفس الاتجاه طالعين، كنقولوا لي فاريابل سون كوريلي بوزيتيفمون. هذا كان كومونتير. غراف الثاني نفس الطريقه، عندنا اكس عندنا ايغريك. دابا النقط هوادين ولكن ماشي في نفس الاتجاه حتى هما، يعني دابا نقدروا نجمعوا مع بعضياتهم. كنقولوا بان هاد لي فاريابل سون كوريلي نيجاتيفمون. يعني انطلاقه قلنا من مرقام نقدروا نقولوا واش الموديل، يعني كاينه واحد العلاقه ما بين اكس و ايغريك، بحال اللي كتحدد لنا شنو لا ريلاسيون انتر اكس ايغريك. غراف الثالث شفتي النقط مبعثرين مبعثرين، يعني ما تقدرش تجمعوا في واحد الاتجاه، يعني ما تقدر تجمع هيدا ما تقدر تجمع هيدا، يعني كتشوف داكشي مبعثر. كنقولوا لي فاريابل ne sont pas corrélés، يعني il n'y a pas une relation entre x et y، يعني كاينه واحد بروبليم هنايا، وهذا البروبليم خصنا نحلوه على مثلا اذا طرات لك في التمرين. المهم اذا ما كانش هذا غيكون هذا، اذا ما كان حتى وحده فيهم غادي يكون لي فاريابل نو سون با كوريلي، يعني ما تقدرش تجمع، ما كيمشيو لا في نفس الاتجاه لا حتى حاجه، يعني ما نقدروش نجمعوهم مع بعضياتهم، ما كاينش واحد التقارب بيناتهم. المهم دابا حنا سالينا هذا الريزومي هذا، وان شاء الله نخليكم في صندوق الوصف. ودابا حنجوز ان شاء الله لواحد التمرين باش نشرح لكم مزيان ديك التيست ديال التي بيلاتيرال اونيلاتيرال ا غوش اونيلاتيرال دوات، تفهموا انطلاقا من التمرين. ان شاء الله نجوزو من التمرين اخر.